بادي في ال English، دماغك راسو غيبدا يقول لك انا يلاه بادي، خاصني شي حاجة ساهله، خاصني الحاجة نبدا بها تجيني ساهله باش نقدر نمشي معاها مزيان. هاد الهضرة هادي كتخليك تبقى في بلاصتك. بحال دابا مثلا تخيل معايا شي واحد باغي يتريني، باغي كيتخايل انه غادي تولي عنده واحد الفورمة واعره، وباقي كيدير مثلا push-ups، يعني traction، كيديرها في الارض وكيديرها ديما على ركابيه، وكيبقى يقول ما عرفت مالي ما وصلتش لداك الشيء اللي باغي نوصل له، وباقي هو كيدير غير نفس الحركة وكيديرها شوية مرة مرة وباغي يوصل لداك. ما يمكنش. يعني خاص ضروري مثلا بالنسبة لل English، خاص ديك ال English اللي تاخذ واخا غتجيك صعيبة في الاول، ولكن اللاوعي ديالك راه حيت حنايا ما كندخلوهاش، ما كنعطيهاش انا ليك باش تحفظها ولا باش تقراها ولا لا، انا كنعطيها اللاوعي ديالك، يعني تسمع ليها بزاف، تعاودها تسمع ليها بزاف. بحال هذيك ال conversation اللي عطيت لكم هذه السيمانه، اللي ما شافهاش يدخل ال page، سمع ليها، يفهم الشرح ديالها وديك الشيء. but الناس اللي قالوا لي هذا الشيء هذا صعيب علينا، كيشوف راسو انه يلاه بادي ولا مبتدئ ولا ديك الشيء، بالعكس راه صالح حالك. في الاول غادي تجيك صعيبة والزربه ديالهم غادي تجيك صعيبه، ولكن هذاك هو الهدف، باش اللاوعي ديالك كيتولف على الزربه، كتولف على تفهم بالزربه، كتولف تهضر بالزربه، okay؟ حيت دماغك كيتعلم واحد ال English من الاول، واحد ال English مزروبه، صافي كيمشي معاها مزيان. ماشي انت باغي حاجة سهلة وتبقى في بلاصتك، لا، عطيني حاجة سهلة عاوتاني موراها حاجة سهله، انا باقي مبتدئ، انا باقي ديما تبقى حاقر راسك، كتبقى في بلاصتك. so بغيتي تجرب تمشي من ديك الطريق، واخا تجيك صعيبة ولكن غتولف عليها وغادي تقدر تهضر بالزربه، ولا غادي تبقى غادي مع الطريق ديال سهلة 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 وتبقى في بلاصتك. كاينين جوج، اختار بيناتهم. هادشي اللي كاين.